اكيد الفوز اكيد انا ضد فكره اقصاء بشرف، لان يبقى اقصاء في نهايه الامر أكيد. ولكن انك تعود بعد هزيمه برباعيه وتعود بهذه الطريقه وتفوز امام فريق اللي ما انهزمش هذه السنه في كاس الكاف وفاز بالبطوله المغربيه بفارق كبير من النقاط، نظن العلامه الكامله للمدرب خير الدين الماضوي اللي يقدر ريموبيليزي، يعني عاود يمد بين قوسين هذيك الجانب الذهني، عمل كثير نظن هذا الاسبوع مع اللاعبين، والدليل الامس كانوا حاضرين بقوه. العلامه الكامله ايضا الانصار، انا شخصيا ما كنتش متوقع يكون الملعب مكتظ عن اخره ويخرجوا اللاعبين بتلك الطريقه. لو فيه نقاط ايجابيه نركزوا عليها هي ان النادي الرياضي القسنطيني لابد انه يبني على هذا الاقصاء، لان توصل نصف النهائي بهذه المشاركه اللي ما كناش ننتظروها، لان لما كان في دور المجموعات فاز تقريبا على كل اللقاءات في ميدانه، انهزم فقط امام سيمبا تنزاني وامام فريق الانغولي، ولكن رغم ذلك لحق النصف النهائي. ان شاء الله يبنيوا على هذا الاقصاء ويعودوا، لان الاستمراريه في المشاركات راح تخليك تكسب تلك الهيبه والشخصيه الافريقيه اللي كسبها نهضه بركان. نعم. نهضه بركان اللي راح يلعب نهائي بعد ما كان حاضر في نهائي الموسم الفارط وفاز بلقبين قبل 4 مواسم. نظن النادي القسنطيني ما يحشمش بهذا الاقصاء، بالعكس لابد يستخلص فقط نقاط ايجابيه.